السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة الفرقان آية number 21. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا مهجورا. لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا مهجورا. ऊंची आवाज से. لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا مهجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا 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 ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن الملك يومئذ الحق للرحمن الملك يومئذ الحق للرحمن الملك يومئذ الحق للرحمن फिर से पढ़ना الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا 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 ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني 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 اتخذت مع الرسول سبيلا يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ليتني اتخذت يا ليتني اتخذت يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا